السلام عليكم شباب. درجة الحرارة اليوم والله ما ادري شقد، بس بعد تعرفون انتو حارة حيل. يا محمد، فتحت الباب يا ابويا، ثلج ثلج. شنو شباب هاي درجة الحرارة؟ بيضاية وزيت وطار. شوف البيضاية تستوي لو لا. مكتوب على البيضاية الديوانية، يعني هاي من محافظة الديوانية. نطقها، اول شي نخلي زيت، زيت شوية لان هي شباب هنا أنا اول ما حطيتها ما استوت، لان انا نسيت ما حميت الطاوة قبل لا اطق البيضاية، فخليها تحمى نص ساعة وارجع لها. شباب هسه رجعنا بعد اجيب الطاوة خليتها فوق طاوة مال شو اسمه مال قلي، لا حطيتها على طاوة ولا شيء، ولا فتحت الباب من نزلت، اكثر من نص ساعة صار لها. بسم الله الرحمن الرحيم. لم تضبط معنا، تجربة فاشلة شباب. اكتبوا لي اذا تريدون اجرب اشياء غيرها، والله اي شيء اجرب، اكتبوا لي بالتعليقات. بس مع السلامة.